صدق الما يتصدق حيتحقق. سمعنا خبر انه اصابه احمد راضي ووفاته، الله يرحمه. حبيت انه اعمل له تمثال، وكانت هاي الحركة دائما يعني في بالي وموجودة طبعا هي بالنشر وبالمجلات، فهذه حركته هي المميزة. كان دائما من يسجل هدف بهاي الحركة يرفع ايده، فحبيت انه اوثقها هذه واخلدها لهاي الحركة بعمل مستقبلا. هذا طبعا الان العمل بالمراحل الطين صناعي، مستقبلا يعني ان شاء الله اصبه برونز. هذا يعني حقيقة العمل الي، يعني اني الي بشكل شخصي، بس هو مشروع قد يكون يعني مشروع يكون لأي مكان وبأي حجم، يعني ممكن إذا طلبته جهة معينة، سواء نادي الزوراء، كان يكون في نادي الزوراء، اي طبعا يعني المفروض يعني بنادي الزوراء، وممكن اني اكون متعاون وياهم، يعني حتى انا بتكلفه العمل يعني اكون انا متعاون وياهم. يستحق احمد راضي ان يكون له عمل، وطبعا سبق وان يعني وضع عمل لاحمد راضي بملعب الشعب، بس ايضا في نادي الزوراء، وممكن يكون هو جائزة، لا، جائزة أحمد راضي كانت تكون للشباب، المنتخبات الناشئة أو الشباب تكون، أو لدورات معينة، يعني تكون جائزة، يكون هو تمثال أحمد راضي، جائزة أحمد راضي.